واحد قاعد مع مراته وكان بيوريها الذكاء الاصطناعي وبيعرفها قد ايه هو مفيد وفي مزايا ومعلومات كتيرة جدا، لدرجة انها لو سألته على اي حاجة هيجاوب عليها. ردت مراته وقالت له هيجاوب على اي حاجة اقولها له طبعا، ولو مش مصدقة خدي جربي بنفسك. عيب اسم سيدنا محمد يعدي من قدامك وما تعملش اعجاب ولا حتى تصلي عليه في التعليقات. وفعلا مراته مسكت التليفون وسألت الذكاء الاصطناعي هل جوزي متجوز عليا؟ فجاوب الذكاء الاصطناعي وقال لها ايوه متجوز عليكي. انت كذاب، ليه بتقولي كده؟ عرفت ازاي انه متجوز عليا وانا اصلا ما قلتلكش جوزي ده يبقى مين؟ رد الذكاء الاصطناعي وقال لها مش جوزك ده يبقى صاحب الموبايل اللي بتكلميني منه؟ ايوه. طيب ما انا جاوبتك بنعم علشان جوزك جه في مرة وسألني ازاي اعرف مراتي اني متجوز عليها من غير ما تعمل مشاكل.